خيار خيار. خالي ليش وقفت؟ وصلنا شعر. خالي هاي سيطرة يم المفراس، هسه ازدحام ازدحام. شنو؟ انت ما تعرف السوق عادي. ها تسوق انت؟ إي يلا يلا خالي السوق. إي يلا. وين رحت وين رحت؟ منا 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 منا. اي هاي الاشعة هاي الاشعة. كيف راح طعم الولد؟ تعال خالد، تعال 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 تعال، استريح هنا، استريح استريح. السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي. خوي الدكتور ودانا عليك، يقول سوي لي اشعه. شنو؟ ليش نسوي الاشعة؟ بس اريد اتاكد، لابس فانيله جوا القميص، إيه ما تشوف ايده؟ شنو ايش فيها مكسورة؟ لا، حامل بصبع سادس. خوي احنا نريد نتاكد، سوي لي اشعه لو مكسورة لو لا. اعتقد الكسر بعظم الفخذ. يا فخذ خالد، بس انت فخذك بيدك، جاب رجلك شنو طالع كرش؟ احكي لي شنو سبب الاصابة؟ خويا جاي يلعب محابس، قالوا له طق اليسرى، طقها بالحائط. وهسه؟ هسه الحائط بالسجن. خويا فضنا الله يخليك. اعتقد الكسر بعظم الحوض. يا حوض خالي، هسه راح يبدلوا له ويخلوا لك حوض سمك. خويا استعجل الله يخليك. يا حجي ارفع ايدك حتى اخذ لك اشعه. لا ما اقدر ارفعها، تاذيني. اعتقد الكسر بعظم الباط. يا باط خالي، منين جبت هذا؟ حتى بالباكه ما موجود. حجي لازم ترفع ايدك. خويا انا اعرف دروبه، راح اخليه يرفع ايده. فوق يرفع ايدك، فوق يرفع ايدك. ها شفت؟ يلا يلا طلع موبايلك وقص له صوره، يلا بسرعة. ليش عنده كسر بالصورة الشخصية؟ لا لا حبيبي، بس تقص لها صوره حتى تراويها للطبيب، لان ما عندنا افلام. ادري ايش رايد منك انا فيلم جاكي شان؟ هي اشعه. لا حبيبي، قصدي ما عندنا هاي النايلونه السوداء اللي تراويها للطبيب، فتقص لها صوره بالموبايل وتوديها للطبيب يشوفها. بالموبايل. إيه. اي بعد فد مرة يكتب لنا العلاج من سوق بليل، ليش نروح على الصيدليات؟ سمعت خالي، شفت التطور؟ الاشعة بالموبايل، اضغط على نفسك ونجمه وشباك واحصل على اشعه لعظامك. شو يسوي يا اخوي؟ ما ادري شو يسوي غير هو هذا التقشف. يا تقشف، هاي لو بيها مصلحة اهل الكراسي كان ما قالوا تقشف، بس لان مصلحة المواطن صحوا تقشف. اخ اخ اخ. ها سلامات سلامات. شوية دخت، راح افتح بلوتوث وارسل لي مغذي.